أهلا بكم. إليكم بعض الأمراض التي يمكن أن تصيب الجنين أثناء فترة الحمل، فالجنين ضحية أمراض أمه. يمكن لبعض الأمراض الانتقال من الأم الحامل إلى جنينها عبر المشيمة أو أثناء عبور الطفل المجرى الطبيعي للولادة، ما قد يؤدي إلى أخطار تسبب الإجهاض أو ولادة طفل يعاني تشوهات خلقية جسمية تلازمه طوال حياته. سنبدأ بالحصبة الألمانية، وهي مرض ناتج من العدوى بفيروس الحصبة الألمانية الشديد العدوى، والذي ينتقل بواسطة الرذاذ المحمول أثناء العطاس أو السعال. وإذا ما أصاب هذا المرض الحامل في الأشهر الأولى من الحمل، فإن عواقبه وخيمة للغاية. ويشكو الطفل المصاب بمتلازمة الحصبة الألمانية من مضاعفات كثيرة، منها ضعف السمع والبصر وتشوهات في القلب والإصابة بمرض التوحد وداء السكري وصغر حجم الرأس والمياه الزرقاء والبيضاء في العين واعتلالات في الغدة الدرقية وانسداد القنوات الصفراوية وأمراض الدم الوراثية والتخلف العقلي، وهي مضاعفات ثقيلة ومكلفة جدا. داء السيلان هو من أكثر الأمراض الجنسية انتشاراً في العالم، تسببه جرثومة لها قدرة عالية على النمو والتكاثر في الأغشية المخاطية الموجودة في جسم الإنسان، وهي تفضل الأماكن الرطبة والدافئة من الجهاز التناسلي، خصوصاً عنق الرحم والرحم والقنوات المبيضية والقناة البولية. كما يمكن للطفل حديث الولادة أن يصاب بالسيلان أثناء الولادة الطبيعية، وإذا لم يتم تشخيص مرض السيلان لدى الطفل، فمن الممكن أن يعرضه إلى العمى أو إلى التهاب المفاصل أو إلى التهاب الدم الحاد والقاتل. مرض الزهري، وسببه الجرثومة الملتوية اللولبية الشاحبة، ويمكن للأم الحامل المصابة بمرض الزهري أن تنقل المرض إلى جنينها وهو في داخل الرحم عن طريق الدورة الدموية بواسطة المشيمة. أيضا يمكن أن تنتقل عدوى الزهري مباشرة أثناء الولادة. إن إصابة الحامل بمرض الزهري قد يترتب عليها حصول مضاعفات خطيرة، منها الإجهاض بعد الشهر الثالث أو الرابع من الحمل، أو وفاة الجنين قبل الولادة أو بعدها، أو قد يولد الطفل طبيعيا لكنه يصاب بالمرض بعد عام أو أكثر على ولادته. ويعاني المولود المصاب بالزهري من عوارض وعلامات كثيرة، مثل ظهور التقرحات الجلدية والثآليل على راحة اليدين أو القدمين، وسحنة الوجه التي تشبه الرجل العجوز، وتساقط الشعر والأهداب والحواجب والضعف العام، ونقص الوزن وكثرة حدوث النزلات الصدرية والمعوية، وفقر الدم، والتهابات الأغشية المخاطية في الأنف، والتهابات كلوية ومفصلية، وتشوه الأسنان، وصلع مؤخرة الرأس. مرض الإيدز، وهو مرض مزمن يشكل خطراً على الحياة، ينتج من فيروس يهدف بالدرجة الأولى إلى ضرب جهاز المناعة في الجسم، فيجعله غير قادر على مقاومة العوامل الأخرى التي تتربص شراً به، مثل الفيروسات والجراثيم والفطريات. وينتقل فيروس نقص المناعة المكتسب من الأم إلى الجنين أثناء الحمل أو الولادة. إن حديثي الولادة المصابين بالإيدز خلال الحمل لا يشكون شيئا عند الوضع، لكن خلال الشهر الأول يمكن أن تظهر العوارض الآتية: التهابات الفم الفطرية المعندة على العلاج، تضخم العقد اللمفاوية، وزيادة حجم الكبد والطحال. ويؤدي مرض نقص المناعة المكتسب لدى الأطفال إلى مشاكل على صعيد الوزن والنمو والمشي، وإلى تدهور القدرات العقلية، والتهابات تضرب كل أنحاء الجسم، ناهيكم عن شبح الموت الذي يتربص بالمصابين به في أي لحظة. التهاب الكبد الفيروسي بي. إن التهاب الكبد الفيروسي بي هو مرض شائع وله مضاعفات خطيرة على الأم والجنين معاً، ومن الممكن أن يتطور إلى الاستقرار فيؤدي إلى تليف الكبد وتطور الحال لتصل إلى الفشل الكبدي أو إلى السرطان. ويمكن أن يصاب الجنين بالعدوى داخل الرحم، لكن العدوى تحدث أكثر ما تحدث أثناء الولادة. وإذا أصيبت الأم بالعدوى في الأشهر الثلاثة الأخيرة من الحمل، فإن خطر تعرض المواليد للعدوى يكون عاليا جدا. العصيات القولونية،
تعتبر العصيات القولونية من أشهر الجراثيم، وهي تقطن أمعاء الإنسان والحيوان، وتشكل جزءاً من مستعمرات الفلورا المسالمة نوعاً ما، وهي في شكل عام جراثيم متطفلة مسالمة وغير شريرة نحن في أمس الحاجة إليها، وهذه المواصفات تنطبق على أكثر من 95% من بينها. لكن توجد بعض فئات هذه العصيات يمكنها أن تكون شريرة حتى على الطفل المولود حديثاً. أعزائنا المتابعين، نتمنى لكم ولأبنائكم دوام الصحة والعافية. إن عجبكم المحتوى نرجو الاشتراك وتفعيل زر الجرس ودعم القناة. دمتم في أمان الله. الصوت الفريد. عندما ينسج الصوت معنى الحرف